عندما قال بوضوح توشك أن تنزل علينا حجارة من السماء نقول لكم قال رسول الله وتقولون قال أبو بكر وعمر. أبو بكر وعمر يا ناس يا جماعة يزيحون رسول الله، يزيحون رسول الله من مقامه، وهم الذين أزاحوا عليا. إذا كل واحد يجب أن يعرف ما مقام أبي بكر وعمر. أبو بكر وعمر هم الذين أضلوكم، هم الذين أخرجوكم من طريق أهل البيت. لابد أن يعرف كل مسلم هذا. عمر وأبو بكر هم سبب ما نحن فيه. أي تزوير بعيد عن هذا سنحاربه وسنظل نفضحه وسنظل نعلم الأمة كلها ماذا صنع عمر وأبو بكر بالإسلام. إن عمر بن الخطاب قصة إسلامه تزوير، قصة هجرته تزوير، محاولته اغتيال رسول الله لا تذكر. يقول على سيدكم ونبيكم قبل الوفاة ب3 أيام، يقول الرسول ائتوني كما ورد في البخاري ومسلم، ائتوني بكتاب أو بقرطاس أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعدي أبدا. يقول عمر ما باله يهجر، يقول عن سيدكم رسول الله، يقول عنه يخرف، يقول عنه يهزي. هل يستحق من يقول عن سيدكم، من يقول على سيدكم رسول الله يقول عنه أنه خرف؟ هل يستحقون أن تترضون عليه؟ هل تقولون رضي الله عنه؟ هل تعلنون الولاء له على حساب علي بن أبي طالب؟ لو كنتم أمة محترمة لرجمتموه لأنه سب نبيكم وسب رسولكم وأهانه قبل وفاة رسول الله ب3 أيام ومنعه أن يكتب وصيته. وكان ابن عباس يبكي حتى تبل دموعه الحصى ويقول الرزية، كل الرزية رزية الخميس. ما حال بين رسول الله والكتابة؟ من الذي حال بين رسول الله والكتابة؟ أليس عمر بن الخطاب؟ قولوها. هل ستقولون بعد أن تسمعوا هذا إن طارقا شيعي؟ إنني أعلن لكم إن التشيع هو الإسلام، وأن من لم يتشيع لعلي بن أبي طالب فهو من حزب عمر وأبي بكر ومعاوية بن أبي سفيان. هذا الحزب الذي جعل الأمة تنحرف. وأما التشيع المذهبي ففيه خزعبلات وفيه تجاوزات. وأما التشيع كان من زمن رسول الله، حيث كان بعض الصحابة إذا دخلت أسرة النبي وهم يتحدثون كما نقل العباس بن عبد المطلب: لماذا أصحابك إذا دخلنا عليهم المسجد وهم يتكلمون يصمتون؟ لماذا؟ لأنهم كانوا يتآمرون على علي، لأنهم كانوا يتآمرون على آل محمد وقد قرروا أن يبعدوا. لذلك فإن النبي قد حيل بينه وبين أن يكتب لعلي الوصية كتابة بعد أن أعلنها في غدير خم. ولا يركنن أحدكم أن الصحابة كيف يفعلون. الصحابة كما قلت لكم لا تفيد مدحا أو ذما. سيقول أحدهم: الله يقول والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. أنا أريد أن أسألكم: عندما قاتل معاوية عليا وسبه، هل قال إن عليا من السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار؟ عندما عثمان بن عفان كان الصحابة يحاصرون بيته ويريدون قتله، هل أحد قال إنه من السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار؟ لا، إن أحدا لا يستخدمها إلا حين تكون القضية ستكون في صالح علي. علي يسب فلا يذكر السابقون الأولون، علي يقاتل فلا يقال السابقون الأولون. طب أنا أسألكم يبتعود السابقين الأولين، لماذا قعد عبد الله بن عمر وهو من المهاجرين؟ ولماذا قعد سعد بن أبي وقاص وهو من المهاجرين؟ ولماذا قعد محمد بن مسلمة؟ لماذا وأسامة بن زيد؟ لماذا وهم المهاجرين والأنصار؟ لماذا لم يدعموا علي بن أبي طالب؟ لماذا وهو من السابقين الأولين ورضي الله عنهم ورضوا عنه؟ يعني علي رضي الله عنه وهو رضي عن الله. طيب لماذا لم يقفوا معه؟
لماذا؟ قالوا لا نقاتل، هذه فتنة، لا نقاتل مع أحد. إنكم مزورون، إنكم تاريخ من التزوير. صنعكم الكبار القدامى الذين منعوا كتابة حديث رسول الله بحجة إيه؟ أن حديث رسول الله قد يختلط بالقرآن. هم يضربون القرآن نفسه. لماذا؟ لأن لو أن كتابة الحديث تعني أنه يمكن أن يختلط بالقرآن، يبقى القرآن ليس معجزا بلفظه، لأن ممكن تقرأ الحديث تفتكره قرآن، يبقى أين الإعجاز؟ إنكم تدخلون